مساء الخير البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس، اموركم هانيه، صحتكم بخير. donc اليوم انا كنت قاعدة ما بيا ما عليا، احنا وقيله 3:30. قلت له واش رايك نخرجوا نستقهواو برا؟ و pourtant البنات يعني ديت حاجة بسيطة جدا، مبصح الصح او في اللمة والوقت البنات اللي يفوت او impossible يزيد يرجع. donc نحاولوا ال maximum نستغلوا الفرصة، نعيشوا حياتنا طول وعرض مادامنا صحاح وهانيين الحمد لله. donc البنات انا كنت طيبت الحليب، جبت هذوك كيسان السكر غطيته هكذا باش ما يسيحليش، وجيت هنا باش ندير شوي فوشار. واش درت انا؟ جبت كاس تاع الماء، كاس تاع ال maïs ونص تاع الزيت والسكر البنات. من بعد رايحة نزيد نضيفو donc وزدت لهم l'arôme هادية تاع ال fraise. donc البنات نحط كلش في ال début، بان لكم باللي الماء بزاف، mais هذيك هي. نحطوها البنات في ال début على نار قوية، ومن بعد نقصوا له النار ونخليوه يعني على نار هادية خلاص. البنات هنا رايح يستغل الوقت شوية، واحد ربع ساعة ولا، لكن ما راكم تشوفوا هنايا يعني الزيت والماء تجي quantité كبيرة. قلت لكم نخليوه هكذا كطيب، ومن بعد نزيد له كيما يبدا ينشف نزيد هذا السكر ونقعد هكذاك نحرك ونحرحر شغل هذاك السكر باش يذوب. انا البنات هذه الطريقة تاع امي تعتمدها لنا ملي كنا صغار ومليحه، يعني يجي يهبل ما شاء الله وما يحصلش في البرمة ولا la cocotte هذيك اللي تخدمي بها. ومن بعد البنات كي يبدا يطرطق نحكم obligé تخلطو هنايا. شوفوا راني نعت لكم الطريقة هكذاك باش ما يحصل لكمش وما يتحرقش. ومن بعد البنات كي يوجد الله يبارك، انا فرغته في بلاطو، لازم يبرد في بلاطو. وشوفوا لي هنا البرمة تاعي ما تحرقت ما صرالها والو، يعني تبعوا الطريقة هذه رايح يجيكم يهبل، وجا حلو وال goût تاع ال fraise ما شاء الله. وهنا قاعدة نعتلكم، شوفوا شللتها بالماء برك خرجت يعني. ومن بعد البنات رحت لبست لبنتي ولبست وتوكلنا على ربي. شوفوا لي الحالة يعني بسم الله ما شاء الله، الجو يرد فيك الروح. أنا كنت اليوم لعبت ضحكت يعني درت راي الحمد لله يا ربي. ومن بعد جيت وجدت هذيك كي شغل tapis هكذا، درت زربيه وزدت الكتانه هذيك البيضة فوقها، وقعدت البنات هنايا. قلت لكم حاجة خفيفة خلاص، شرينا شيبس الزريعه croissant وال mille-feuille ووجدتها وكلينا البنات وفرحنا وزهينا. ولعبت مع بنتي بالمناسبة، كانت هذه أول مرة تخرج معايا، راني فرحانة بزاف. وإن شاء الله ربي يرزق جميع وحدة تتمنى الضنايا الصالحة، الله يفرحكم ويعمر حجوركم. وكانت هذه هي la journée تاعي. donc البنات انا le message اللي حبيت نوصله لكم، حاولوا تستغلوا وقتكم باي حاجة كانت، لانه الضحكة واللمه هي الفايدة. حاجة ما تم داك البريستيج ولا حاجة بسيطة ترد فيك الروح. واذا عجبكم الفيديو البنات ما تنسوش like واشتراك، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.